في عام 1669 وتحديدا في عصر ملك فرنسا لويس الرابع عشر. وصلت عربة ملكية فاخرة إلى سجن الباستيل، وسجن الباستيل كان من أشهر السجون بسبب صعوبة الهرب منه، تقريبا يشبه سجن الكتراز اللي حكينا عنه بحلقة سابقة. وعلى هاي العربة شاب يلبس ملابس فاخرة وإيديه مربوطة بحبل وعلى وجهه قناع حديدي، وهذا القناع كان يغطي كل ملامح وجهه ما عدا حلقة وفتحات 2 لعيونه على مود يشوف بيهن. استقبل مدير السجن بكل احترام وأمر الحراس إنه ياخذونه إلى أفضل زنزانة موجودة بالسجن، وأمرهم يعاملونه أفضل معاملة ويلبون كل طلباته إلا إذا حاول إنه ينزع قناعه، فهنا الأوامر تقضي بقتله على الحال دون الرجوع حتى إلى مدير السجن. كان دائما يبكي في منتصف الليل عندما لا يسمعه أحد. ما قدر يخلع قناع الحديدي لأكثر من 30 سنة إلى أن مات بهدوء بسبب المرض. بعد ما مات نقلوه بعربة خاصة إلى قبره تحت اسم مستعار وهو مارشيولي. بعدها الحراس قاموا بحرق سريره وكرسيه وكل ثيابه. بعدها قاموا بقشط جدران الزنزانة على مود يزيلون أي أثر ممكن يدل على شخصيته، وخلوا حراس على قبره لمدة شهر كامل على مود يضمنون ما حد ينبش قبره وممكن يطلعون جثته ويتعرفون عليه. بس برأيك ليش؟ وشنو السبب؟ ومنو هذا الرجل الغامض؟ وليش خلص حياته كلها أسيرا خلف القناع؟ هل هو مجرم خطير لهاي الدرجة أم ضحية مؤامرة؟ تعالوا وياي نكتشف أسرار هذا القناع ونجاوب على كل الأسئلة. قصة حقيقية ومؤثرة وراح تبقى بذاكرتكم لفترة طويلة، فخليكم وياي للنهاية على مود تعرفون كل التفاصيل. أول شيء خليني أحكي لك عن فرنسا ونظام الحكم بها وعن حياة الملك بشكل مختصر، لا تخاف، لأن هذا يفيدنا أنا وياك على مود نفهم أحداث القصة. بدت أحداث القصة من فرنسا أثناء حكم الملك لويس الرابع عشر، واللي يعرف تاريخ فرنسا اليوم راح يعرف إيش قد أكو فرق شاسع ما بين فرنسا اليوم وفرنسا قديمة، لأن كانت الدولة يديرها الملك، يعني ملكية مطلق، ماكو لا وزراء ولا نواب، والحكم فقط للملك وأعوانه. أما الشعب فما يملك سوى الفقر والجوع، والويل كل الويل للي يعترض على الملك وأعوانه من النبلاء والارستقراطيين. واللي ما يعرف شنو معنى الارستقراطيون، هي الفئة الأولى بالمجتمع، يعني أصحاب المال والنفوذ والسلطة، وإذا قسمناهم فهم فوق وباقي الشعب جوا بكل شيء. الملك لويس الرابع عشر ما كان مختلف عن بقية الملوك السابقين واللاحقين في فرنسا، لأن بعض معارضيه يقولون إنه كان طاغية إلى أبعد الحدود، وهو صاحب القول الشهير أنا الدولة والدولة أنا، وبسبب تعجرفه وطغيانه استنفذ كل موارد الدولة وأغرق فرنسا بالديون بسبب رغبته في التوسع على باقي الدول. تميز بالديكتاتورية وسجن عدد من الوزراء والنبلاء في سجن الباستيل على مود يبقى هو الحاكم المتفرد بقراراته، لذلك لازم يتم تبجيله، فهو جلالة الملك. راح تتساءل شنو علاقة هذا الملك بالسجين ذو القناع الحديدي، وليش ملك بعظمة لويس الرابع عشر يحرص على سجن شخص ويشدد الحراسة عليه ويخفي وجهه خلف قناع حديدي؟ راح اقول لك اصبر لي وراح تعرف الاحداث بالتسلسل، واللي راح تتعجب منه. راح احكي لك الموضوع من كل جوانبه ومن مصادر مؤكد، لكن تبقى الحقيقة بيد الله سبحانه وتعالى. وراح اقسم لك الحلقة الى 3 اقسام. القسم الاول هي الاشاعات على هذا السجين، اما القسم الثاني فهي شهادات بعض الناس على هذا السجين، اما القسم الثالث فهي النظريات والاحتمالات بهاي القصة. وبالنهاية راح اجاوبك على سؤال انا متأكد راح يتراود بذهنك بعد ما تسمع احداث القصة. هناك إشاعات طلعت على الملك لويس الرابع عشر وقالت إنه عنده أخ أكبر منه، أخفاه عمدا على مود ما ينازع على العرش، لكن ليش أخفاه بهاي الطريقة وليش عامله بهاي القسوة وشنو ذنبه؟ يزعم بعض المؤرخين وكذلك من عاصر فترة الملك لويس الرابع عشر ومن أبرزهم فولتير هو أديب وفيلسوف فرنسي معارض للحكومة وانسجن فترة داخل سجن الباستيل. قالوا إنه الملكة عندما أنجبت لويس الرابع عشر كان هناك توأم أخ أكبر منه أنجبته قبل لويس ب10 دقائق، وهذا راح ينطيه الأحقية بالعرش وليس للويس الرابع عشر. طبعا لويس ما كان يرضى يشوف أخوه وهو يستلم الحكم قدام عينه، فهو كان يتمنى يكون سلطان زمانه. برأيكم لويس شنو سوى بهاي الحال؟ خفى أخوه الأكبر منه للأبد وكأنما ماكو أخ عنده مولود، لذلك سجن أخوه ووصى أعوانه بالسكوت وعدم التحدث بالموضوع لأي شخص، ويقال خلاه بسجن يحوي على جدران مزدوجة على مود إذا صيح أو صرخ بصوت عالي ما حد يسمع، وربطوا رأسه بقناع حديدي على مود يخفي كل ملامح
ملامح وجهه، وهذا القناع ما بي سوى فتحتين على مود يكون قادر على تناول الطعام والرؤية، وتم نقله من سجن إلى آخر طول حياته كأنه فيروس معدي، إلى أن استقر بسجن واسمه الباستيل الشهير، وبقى هناك طول فترة حياته إلى أن مات بهدوء. لكن شنو الدليل على هذا الكلام؟ الدليل الأول هو الكاتب الشهير اللي اسمه فولتير، واللي كان من أشد الحاقدين على نظام الملكية، ويتمنى بشدة أن تكون الدولة تحت نظام الدستور، وأن تصبح بنظام الانتخابات وليست نظام ملكي بالوراثة. وبعد ما تكلم ضد النظام تم سجنه بسجن الباستيل، وبعد ما خرج من السجن كتب اللي شافه هناك، وقال انه خلال فترة تواجده بالسجن شاف اكو سجين يلبس قناع حديد، وكان مسؤول السجانين هو اللي يتولى حراسته شخصيا، ويحرص انه يكون وحده بالزنزانة ويمنع اي شخص من الدخول له، ومنعوه من نزع قناعه، واذا تمت مشاهدته وهو نازع القناع فيتم قتله على الفور. وقال انه هذا السجين هو الاخ التوأم للملك لويس الرابع عشر، وبسبب خوفه من المنافسة على العرش سجنه لسنوات طويلة. لكن الكثير من الناس ما صدقوا كلام فولتير، وقالوا انها كذبة على مود يشوه النظام الملكي. وكذلك والدة لويس اثناء ولادتها كانوا اكو كثير من الناس موجودين، فكيف تم اخفاء اخوه التوأم وما حد شاف؟ كذلك الناس قالوا انه هاي الشهادة اجت من شخص يكره النظام الملكي ويريد يلحق الأذى به باي وسيلة كانت. الدليل الثاني هو مذكرات بعض السجناء اللي كانوا موجودين بالسجن، وايضا كادر السجن ذكروا بانه فعلا كان هناك سجين مقنع. يعني بعض المساجين اللي خلصوا عقوبتهم بالسجن وطلعوا ذكروا انه كان معهم سجين يلبس قناع حديدي لكن يمنعونه من التحدث وياه. وكذلك بعض من كادر السجن واللي اقصد بيهم حراس السجن ذكروا بعد تقاعدهم من العمل انه كان خلال فترتهم اكو سجين مقنع، لكن حراسته كانت من مسؤولية مدير السجن حصرا، وما مسموح لهم يتقربون منه ويحجون وياه. الدليل الثالث والاخير هي مذكرات الضابط ديونكا، واللي كان مقرب من الملك لويس الرابع عشر، وكتب ان الخميس في 18 من سبتمبر جاء حاكم سجن الباستيل الجديد قادما من جزيرة سان مارغريت، وكان معه سجين قديم يرتدي قناع، ولم يقل لي ما هو اسمه ولم يتم تدوينه بالسجلات. وكتب ايضا في نوفمبر من عام 1703 توفي السجين المقنع الذي جاء من جزيرة سان مارغريت. عجيب مو؟ تتوقعونها اشاعات لو حقيقة؟ بعد الاشاعات والادلة اللي ذكرتها واللي تاكد وجود سجين يلبس قناع حديد، الكثير من المختصين اقتنعوا بانه لم يكن كذبة، لكن الاراء اختلفت على هويته الشخصية او هويته الحقيقية. بعد ما حكيت لكم عن الإشاعات عن هذا السجين، راح أحكي لكم عن القسم الثاني واللي هو شهادة بعض الناس اللي عاصروا ذيك الفترة. الملك لويس اتخذ الكثير من العشيقات في فترة حكمه اللي استمرت 73 سنة. بعض المقربين قالوا أنه هذا السجين هو ناتج من علاقة محرمة بين الملك لويس الرابع عشر وإحدى عشيقات، والنتيجة أنه الملك صار عنده طفل من هاي العلاقة المحرمة، وبعد أن كبر صار هذا الطفل يشبه والده الحقيقي واللي هو الملك لويس. وبسبب خوف الملك من افتضاح أمره لأن العلاقة غير شرعية وهذا ما كان مقبول بالمجتمع بذاك الوقت، قرر انه يخفي ابنه الغير شرعي ويخفي كل ملامح وجهه خلف قناع حديد، وحتى ما يبين الشبه بينه وبين والده الملك لويس الرابع عشر. لذلك كانوا يجبروه على عدم نزع قناعه حتى اثناء الليل على مود ما حد يشك على شخصيته. اما البعض الاخر قالوا انه الملك نفسه لويس الرابع عشر هو ابن غير شرعي لطبيب ملكي موجود بنفس القصر، وبسبب خوفه من افتضاح امره بين الناس حيث انه الابن الغير شرعي ما يصير يتوج ملك وليس له الحق بالعرش، قرر لويس يسجن والده الحقيقي واللي هو طبيب القصر ويخفيه من الوجود للأبد تحت القناع الحديدي. هاي شهادات بعض الناس اللي عاصروا ذيك الفترة، لكن تبقى بدون دليل واضح وملموس بهاي القضية. نجي هسه للنظريات والاحتمالات، لأن هاي القصة بها الكثير من النظريات والأحاديث والكلام، وعلى الأغلب واحد من هاي الاحتمالات حقيقي والله العالم. واحدة من هاي النظريات تقول إنه الرجل ذو القناع الحديدي كان شخص اسمه أستاج دغوار، وهذا كان جليس للملك لويس الرابع عشر، والجليس هو اللي يرافق الملك ويلبي كل احتياجاته وطلباته. كان الملك يقدره ويحترمه، وصار دغوار نبيلا بفضل الملك، لكن يبدو إنه ما قدر فضل الملك عليه، خان الملك ووحدة من عشيقاته واللي اسمها مونت سابن، وكان يجي لغرفتها وهو يرتدي قناع حديدي على مود ما حد يعرفه، لكن تم اكتشافه واكتشاف خيانته بالاخير، وامر الملك بسجنه ووضع قناع حديدي على وجهه مثل ما كان يرتدي اثناء خيانته للملك. اما النظريه الاخرى فتقول انه السجين ذو القناع الحديدي كان متعاون مع الماركيزا دي برافلي، والماركيزا هو لقب او رتبه عاليه ينطوها للاشخاص اصحاب النفوذ والسلطه. دي برافلي كانت من عائله كلش غنيه واصحاب املاك، فطمعت بهاي الاملاك وقررت ان تقتل اخوها وابوها بالسم على مود تصير كل الاملاك إلها، ويقال انها كادت ان تقتل الملك
الملك لويس الرابع عشر بمساعدة الرجل ذو القناع الحديدي، لكن بالأخير فشلت وحكموا عليها بالإعدام. نظرية أخرى واللي هي ممكن تكون أقرب نظرية للحقيقة، لكن أكو بها بعض الثغرات، لأن تدرون إنه كل قاعدة شواذ والكل نظرية أكو معارضين، أما بسبب قلة الأدلة أو بسبب نظرية عارضة. المهم هاي النظرية تقول إنه أثناء فترة سجن الرجل ذو القناع الحديدي كان هناك سجينان بنفس الفترة، واحد اسمه ماتويل والثاني دوجر، والباحثين قالوا إنه ماتويل كان نبيل إيطالي، يعني مسؤول حكومي إيطالي رفيع، خطفوه وسجنوه أثناء المفاوضات مع إيطاليا. كذلك اسم ماتويل يشبه الاسم المستعار للرجل ذو القناع الحديدي واللي هو مارشيولي، لأن عندما مات السجين ذو القناع دفنوه تحت اسم مستعار واللي هو مارشيولي، فقالوا إنه اسم ماتويل هو قريب من اسم مارشيولي، فممكن يكون هو نفسه الرجل ذو القناع الحديدي. كذلك الملوك اللي اجوا للحكم بعد الملك لويس الرابع عشر واللي هم الخامس عشر والسادس عشر، أثناء فترة حكمهم بعد لويس الرابع عشر قالوا إن الرجل ذو القناع الحديدي هو نبيل إيطالي. أمر منطقي صحيح؟ شنو رأيكم؟ لكن المشكلة بهاي النظرية إنه ماتويل توفى في عام 1694، أما ذو القناع الحديدي فتوفى في عام 1703، تقريبا 9 سنوات تفصل ما بينهم. أمر محير مو؟ نظرية أخرى لكن ما لقت رواج وقبول من قبل الكثير، وهي إنه ذو القناع الحديدي كان يعرف أسرار خطيرة ضد الملك لويس الرابع عشر، وهاي الأسرار ممكن تهدد مكانته وعرشه، ويقال بأنه كان خادم عند الملك، فسوى مؤامرة سياسية ضد الملك على مود يسقطه من الحكم. وسبب عدم منطقية هاي النظرية هي لو كان فعلا يمثل خطر على الملك لتم إعدامه بنفس اللحظة، فهو ما كان من ضمن العائلة الملكية، لأن من ضمن القوانين القديمة الرائجة أن أبناء العائلة الملكية لا يتم قتلهم مهما فعل. لذلك بعض المؤرخين يأكدون أن هذا السجين ذو القناع الحديدي كان من ضمن العائلة الملكية بغض النظر عن مدى قرابته. لكن ممكن واحد منكم يخطر في باله سؤال، وأنا ما ناسيكم لا تخافون، أدري بيكم منتظريني أجاوبكم على سؤالكم، وهو هل من الممكن أن يعيش إنسان طول هاي الفترة وعلى وجهه قناع حديدي؟ أو القناع اللي نحكي عليه هل هو فعلا من الحديد أو من القماش المخملي؟ والإجابة على هذا السؤال هو مستحيل لأي شخص ممكن يعيش خلف قناع حديدي دون نزعة طول هاي الفترة، لأن الجلد راح يتعفن ويكون مليء بالبكتيريا والفطريات، واللي راح توصل المجرى الدم والقلب وباقي أعضاء الجسم وتسبب الوفاة. لكن إذا كان هذا الأمر مستحيل ليش أكدوا عليه بعض المؤرخين؟ البعض منهم قالوا أنه هناك مبالغة، فالسجين لم يرتدي قناع حديد بل كان قناع من القماش المخمل ومقفول بقفل حديدي من الصعب نزعه. أعتقد هذا الأمر منطقي أكثر من أمر القناع الحديدي. أنتم شنو رأيكم؟ واللي ينتصح لهاي النظرية أكثر هو أنه أحد السجانين بذيك الفترة أشار بأن هناك كان أكو سجين يرتدي قناع من المخمل الأسود ولا يسمح له بالتحدث مع أي شخص، أما البعض الآخر قالوا بأنه فعلا ارتدى قناع حديدي لكن مو بكل الأوقات لأنهم سمحوا له بنزع القناع على مود بعض الراحة. توفى هذا السجين في عام 1703 وتخلص من عذابه، مات بسبب المرض اللي اشتد عليه آخر أيام حياته، ويقال اتخذوا إجراءات أمنية مشددة عند وفاته وتخلصوا من جميع أدواته عن طريق الحرق، وتم قشط ودهن جدران السجن على مود يتأكدون أنه ما ترك أي رسالة ضدهم، أو ممكن هاي الرسالة تكشف عن هويته الحقيقية أو سبب سجنه. تم إحضار عربة ملكية فاخرة نقلته من سجنه إلى قبره، وكتبوا اسم مستعار على قبره وليس اسمه الحقيقي واللي هو مارشيول، رغم حياته القاسية اللي خلصها بالسجن، إلا أنه يقال بأنه كان ودود جدا وطيب القلب، وكان يحب القراءة والكتابة ومراقبة الطيور من النافذ، ويبكي بحرقة أثناء الليل عندما لا يسمعه أحد. سواء كانت هاي القصة حقيقية أو غير حقيقية، لكن هذا السجين تحول إلى أسطورة خالدة، قصته تحولت إلى العديد من الأفلام والروايات على مدار السنوات. يبقى أنت شنو رأيك بهاي القصة؟ وأي وحدة من هاي النظريات تحسها أكثر منطقية؟ ومن تشوفون الأقرب أنه يكون الرجل ذو القناع الحديدي؟ هل تشوفون هاي القصة حقيقية أو بيها بعض المبالغة، أو أصلا من الأساس هاي القصة كذب؟ كل هاي التساؤلات أتمنى تشاركوها وياي بالتعليقات. وبالأخير إذا أنت من عشاق هاي القصص الغامضة والمثيرة أنا نصحك تشوف هاي القصة، ولا تنسون تضغطون لايك وتشاركون هذا الفيديو مع أصدقائكم. وبالأخير نختمها بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. في أمان الله.